تعيدوا بالهنا، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، وان شاء الله كل الجزائر تعيد على خير، وخوتنا في غزة ما ننساهمش ديما. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، والدولة تاعنا بخير، ان شاء الله نعيدوا بخير والحمد لله. كل عام وانتم حيين بخير، أمة العرب الكل وخصوصا الفلسطينيين، ربي ينصرهم ان شاء الله. صحة عيدكم كل عام وانتم حيين بخير. صحة عيدكم كل عام وانتم بخير. احنا في العيد ان شاء الله، في الموسم تاع العيد احنا préparer الحلو ونديروا القعدة تاعنا خفيفة تاع صبحة العيد هذيك، هادي قهوة، هادي الحلو، كل واحد يجيب الحلو من دارو، هادي عادات ولاد في الدار، هادي اللي ما تفوتش برحمة ربي سبحانه. نتمنوا الامة المسلمة كل عيد سعيد ان شاء الله، والنصر لخوتنا في فلسطين. عيدكم مبارك يا إخواني وأخواتي الشعب الجزائري، كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله تكون البلاد تاعنا هانية إن شاء الله، وإن شاء الله تكون العام الجاي أحسن من العام هذا، وعيدكم مبارك والسلام عليكم. ان شاء الله يتقبل علينا ربي صيامنا ويتقبل على الامة العربية ان شاء الله، وربي يتقبل على خاوتنا في غزة اللي ما صاموهش كيما احنا وكيما الناس الكل، وان شاء الله ربي يتقبل علينا، وصحة عيدكم للامة العربية كاملة، وربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله عيدكم مبارك على كل الامة الاسلامية ان شاء الله، وكل ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله كل عام بخير، والحمد لله العام هذا اللي ما صار حد شيء في عنابه، وان شاء الله كل عام تمنوا عنابه كما هكا نصوموا بخير، وان شاء الله نعيدوا بخير ان شاء الله، وما ننساوش خاوتنا في غزة ان شاء الله، نقولوا ربي يفرج عليهم وربي يكون معاهم. صحة عيدكم. بمناسبة العيد الفطر المبارك أهني الشعب الجزائري وكافة الأمة الإسلامية على هذه المناسبة، والحمد لله فوتنا شهر رمضان المبارك على أحسن الأحوال، الحمد لله كلش متوفر، ونتمنوا الصحة والعافية للشعب الجزائري. ربي يتقبل صيامكم إن شاء الله، وربي يخفف خوتنا تاع غزة بإذن الله، وربي يتقبل بكل الجزائريين، وصحة عيدكم لكل وطن جزائري إن شاء الله. نتمنى الأمة الإسلامية والشعب الجزائري عيد مبارك، وإن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، إن شاء الله العام الجاي يلقانا من الحيين، إن شاء الله كما نكونوا من الأولوية، وإن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. بمناسبة عيد الفطر أخويا نتمناو الأمة العربية والإسلامية خاصة عيد مبارك أخويا، وإخواننا في فلسطين وفي غزة إن شاء الله ربي ينصرهم وربي يكون معاهم، ومرحبا بكم في المدينة القديمة، ونتمنى لكم أنكم كنتوا عيدتوا بخير وعافية إن شاء الله. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم، رمضان كريم إن شاء الله، ربي يتقبل منا الصيام والقيام والصلاة. كل عام وأنتم بخير، ويا ربي يشفي كل المرضى إن شاء الله، وربي يعفو على كل مساجين، وغزة خاوتنا toujours في البال ما نساوكمش. السلام عليكم، عيد مبارك وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. اجواء في العيد في عنابه الدنيا ملاحة تشوفوا، الحمد لله عقبنا على خير وعافيه كما العادة. العام الجاي خير من السنة ان شاء الله، وعنابه بكري كما قال لك، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. بمناسبة عيد الفطر نتمنى لكل الامة المسلمين عيدهم مبارك كريم، ونتمنى ان شاء الله النصرة للغزه وكل المسلمين. نهنيهم بهذا العيد، ان شاء الله يعيدوا ويزيدوا، كل عام والامه الاسلامية بخير، الجزائر بخير، والامن والامان في كل الجزائر ان شاء الله. هنيئا لامه الجزائر بعيدها، وهنيئا للامة الاسلامية بعيدها، هذا العيد الذي يسمى في السماء عند اهل السماء يوم الجائزة، فكل واحد إن شاء الله سينال جائزته من عند ربي عز وجل بقدر ما قدم من الطاعات.